لو بترضعي طبيعي فممنوع تصومي شهر رمضان. ده الكلام اللي هتسمعيه من الناس حواليك الأيام دي. طيب مين الأم المرضعة اللي ينفع تصوم؟ وإزاي لبن الرضاعة ما يقلش منك؟ وإزاي تعرفي طفلك اتأثر ولا لأ من الصيام؟ كل ده هنعرفه في الفيديو ده. السلام عليكم، أنا دكتور حسام طبيب أطفال، وهنا بقدم لك معلومة تهمك وتهم طفلك. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. تابعوا الفيديو ده للآخر. بالنسبة للجزء الأول، مين الأم المرضعة اللي ينفع تصوم شهر رمضان؟ بصوا، الإجابة دي ممكن تعمل بلبلة شوية، ممكن ناس كتير تتضايق منها، ولكن ده الرأي الطبي، وده الرأي اللي يرضي ربنا ويحميكي ويحمي طفلك. خلونا كده نقسم الموضوع لأربع حالات أساسية. الحالة الأولى هي أم بترضع طفل أول 6 شهور من حياته، وطفلك ده معتمد عليك اعتماد كامل، يعني الطفل ده مش بياخد أي حاجة غير الرضاعة الطبيعية. هنا قولا واحدا ما ينفعش تصومي، انت كده بتعرضي حياة طفلك للخطر، ما ينفعش. الموضوع هنا ما فيهوش ان انا يعني بعاند او ان انا عايز ارضي ربنا بالصيام ده، ما ينفعش والله. طفلك بياخد منك الاكل، وبياخد منك الشرب، وبياخد منك الفيتامينز، وبياخد منك كل حاجة حرفيا. الصيام بلا شك هيقلل كل اللي داخل لطفلك، وطفلك هيتأثر وزنه، وكمان طفلك مناعته هتقل. فعليكي بإيه بكل ده؟ ربنا مديكي رخصة، افطري الشهر ده، وبعد كده عوضي الأيام دي على مدار السنة. كل شهر كده صوميلك 3 أيام، يوم كل أسبوع، هتلاقي نفسك في كام شهر قضيتي الشهر اللي عليكي. الحالة التانية هي أم بترضع طفل أول 6 شهور رضاعة طبيعية، ولكن معانا رضاعة صناعية. يعني الأم كده مدخلة رضعتين للطفل، رضاعة صناعية جنب الرضاعة الطبيعية. في الحالة دي هقولك صومي، لأن طفلك كده كده في مصدر تاني داخله غير اللبن الطبيعي. فلو طفلك كان بيرضع قبل رمضان رضعتين 3 صناعي، ممكن خلال رمضان تزودي الرضاعة الصناعية، فبالتالي دي تشيل دي، هيعوض النقص بتاع اللبن الطبيعي من اللبن الصناعي. وهنا هقولك صومي، وهقولك اتبعي التعليمات اللي هقولها لك اخر الفيديو عشان برضو تحافظي على اللبن الطبيعي بتاعك، وعشان ما ينشفش منك اللبن. الحالة الثالثة هي ام بترضع طفل من الشهر السادس لسن السنة. في الحالة دي هقولك صومي، وتابعي لبن الرضاعة، وتابعي العلامات اللي هقولك عليها في اخر الفيديو برضو، اللي تقولك ان طفلك ده مش واصل له كفايته من اللبن. فلو طفلك من سن 6 شهور لسنة، صومي بس كلي كويس واشربي كويس، وكمان خلي طفلك ياكل كويس، يعني دخلي طفلك وجبات زيادة، خليه يعوض وشربيه مية كويس. كل ده ان شاء الله يسند معانا وطفلك ما يتأثرش. اما الحالة الرابعة هي ام بترضع طفل بعد سن السنة. في الحالة دي قطعا هتصومي، لا كده خلاص ده طفل كبير ومفيش اي مشاكل معاه، وبياكل وبيشرب وكل اموره تمام. فاختصارا كده للاربع حالات، الحالة الوحيدة اللي ممنوع تصوم هي الام اللي عندها طفل اول 6 شهور والطفل ده بيرضع رضاعة طبيعية فقط. طيب ايه العلامات اللي لو شفتها على طفلي فده يقول لي ان الطفل ده متأثر بالصيام؟ العلامة الاولى هي ان طفلك ما يكونش بينام كويس. طفلك اللي انت متعودة اول ما بتحطيه ينام بينام له مثلا نص ساعة ساعة في القيلولة، لا الطفل ده بيقعد 10 دقايق ويقوم يصحى يعيط ومش على بعضه كده من الآخر. فدي علامة بتقول إن الطفل ده مش شبعان. العلامة التانية هي عدد مرات البول والبراز. وطبعا كل أم فيكو عندها من الخبرة ما يكفي إن هي تعرف عدد مرات البول والبراز الطبيعية لطفلها على حسب سنه، وتعرف برضو إذا كان الطفل متأثر معاها بالصيام ولا لأ. لأن لو الطفل اتأثر عدد مرات البول والبراز هيقل بشكل ملحوظ، وهنا ده يقولك إن طفلك مش واصل له كفايته من الرضاعة، وإن طفلك ده كمان داخل على جفاف. العلامة الثالثة ودي أهم حاجة وهي متابعة وزن الطفل. الطفل بيزيد على حسب عمره بمقدار معين كل شهر، فمهم جدا توزني طفلك قبل رمضان ووزنيه كل أسبوع في رمضان، وشوفي طفلك بيزيد زيادة فعلا، ولا الطفل وزنه ثابت، ولا الطفل كمان بدأ يخس. كل ده هيقول لنا الوضع عامل ازاي. اما عن السؤال الثالث، اعمل ايه يا دكتور عشان ازود لبن الرضاعة والطفل ما يتأثرش معايا في شهر رمضان؟ هقولك على شوية حاجات لو اتبعتيهم
إن شاء الله هيفرقوا معاكي جدا في موضوع لبن الرضاعة. أول نصيحة ودي أهم حاجة، اشربي مية كتير. اشربي من 3 ل 5 لتر مية على مدار اليوم، أو دخلي معانا برضو سوائل زي العصاير الطبيعية، زي المشروبات الدافية زي مثلا الحلبة. كل دي حاجات كويسة هتزود معانا إدرار لبن الرضاعة. الحاجة التانية، عايزك تعتمدي على الأكل الصحي. كلي خضروات وكلي فاكهة، بلاش الحاجات اللي فيها سكريات والحاجات اللي هي وجبات سريعة من بره، وبلاش برضو الأكلات اللي فيها شطة وفيها بهارات وفيها حاجات حراقة. كل ده هيأثر عليكي جدا أثناء الصيام. النصيحة التالتة، قللي الكافيين على قد ما تقدري. قللي القهوة والشاي والنسكافيه وكل الحاجات دي حاولي تقلليها خلال شهر رمضان. رقم 4، مهم جدا تنامي كويس أرجوكي. الصيام لوحده سترس عليكي، وقلة النوم سترس تاني، والاسترسين دول هيقللوا معاكي لبن الرضاعة بشكل واضح. فحاولي تستغلي أي وقت في اليوم وتنامي كويس جدا. ده اللي هيضمن لك إن لبن الرضاعة بتاعك يبقى كويس. رقم 5، حاولي تدخلي وجبة تالتة بين الفطار والسحور. هتفرق جدا جدا معانا. شوفي أي حاجة كده تكون صحية وكويسة وكليها في النص ما بين الوجبتين. ورقم 6 ودي أهم حاجة، لازم يا مامي تاخدي فيتامينات الرضاعة. هنا مش رفاهية، لازم تاخدي الفيتامينات دي أثناء شهر رمضان. ولو عايزة تعرفي فيتامينات الرضاعة سيبيلي كلمة فيتامينات في التعليقات وهقولك الجرعات والأنواع المناسبة. وبس كده، كل سنة وانتم طيبين. أتمنى تكونوا استفدتوا، ما تقفوش المعلومة عندكم وعرفوا غيركم بيها. رمضان كريم عليكم. سلام.